مود الوادم لو حكت عزين يعني تريد توصل له. ولا شيء عندهم التفكير المهم باليقتنع عقله. المصيبة اللي يحكي بالقرآن لا صايم ولا صلى، ابن آدم ما يوكل عيش همزين الهوى من الله. قطع اكون ابن ادم. الوادم لو حكت عزين يعني تريد توصل له، ولا شيء عندهم التفكير المهم باليقتنع عقله. المصيبة اللي يحكي بالقرآن لا صايم ولا صلى، ابن آدم ما يوكل عيش همزين الهوى من الله. ويجل السامع اللي يحط، وانت متأيدوني، اللي يحط روحه بسوالف ناس ما تخصه، هذا اسبل عيونه وغمه بالقصة. اللي يحط روحه بسوالف ناس ما تخصه، هذا اسبل عيونه وغمه بالقصة. هو اللي ما يسوق المرضع من يصير شو الظنه يتهدى بسوقة العصة. وحق الريش تبسيفه يا ما دام امتلت ماكل التفاحة. الوقت قلال ما تيهك يا ما دوم عذبك لو تصير ويا الثري. مشكلته يا وقت الكلب بضلعي يفرن بكيفه وانا مبيس بصبعي. كون الوحدة هم النهاية تهون المصيبة مزامطانة وكملوا ربعي. كون الوحدة هم النهاية تهون المصيبة مزامطانة وكملوا ربعي.